طيب بتكلم عموما عن مصطلحات كده في الأوبيجايني. زي ما اتكلمت في الفيديو الأول عن ايش يعني بارتم ونيتال، انه مثلا زي انتي بارتم يعني من 20 weeks delivery، انتربارتم during delivery، postpartum after delivery. نفس القصة نيتال انتي نيتال اللي هو فترة الحمل، البوست نيتال بعد الولادة. زي كلمة برايمي جرافيدا first time to get pregnant. مالتي بارا يعني ولدت كذا مرة، جرافيدا يعني حملت، بارا يعني ولدت. نادلي بارا يعني ما ولدتش ولا مرة. في مصطلحات تانية زي مثلا ايش اقول لكم، في اشياء في الدليفري زي مثلا برام اللي هو premature rupture of membrane، يعني فك كيس الجنين، كيس الموية حق الجنين. في perinatal اللي هو انه مثلا لو هنقول زي ال perinatal mortality وال stillbirth وهذه الاشياء. ده اللي هو بيكون عادة من ال age of viability للوقت الولادة. وكمان بيحسبوه يعني مثلا إذا قلنا ال perinatal mortality ممكن يدخل فيها ال neonatal death. فأصلا عشان ما يكون كلام كبير عليكم فنقول مثلا neonatal. ايش يعني neonate؟ اللي هو لحد 28 يوم بعد الولادة، البيبيز اللي هم neonates. early neonate يعني 7 أيام، late neonate لحد 28 يوم، infant لحد سنة. ايش في تاني عندنا اللي هو السي تي جي اللي شرحت لكم، هو الكارديو توكوغرافي اللي هو بنشوف تخطيط البيبي وال contractions of the uterus of the mother. قلنا الفيابيليتي يعني انه البيبي لما يتولد ان هو يكون في عندنا مقدرة في النيكيو اللي هي neonatal ICU ان هما resuscitate البيبي والبيبي يعيش، وده عادة after 20 weeks. لو البيبي non viable معنى كده ان هو لو اتولد حتى لو في cardiac activity ولا whatever، انه حتى لو اتولد مستحيل ان هو يعيش، نسميه non viable. متى نقول preterm labor او preterm birth؟ اذا البيبي اتولد قبل 37 اسبوع، قبل 37 weeks. وطبعا ان هو يكون عدى 20 weeks اللي هو ال viability لحد 37. بعد 37 يكون term. فعندنا بعد 40 weeks بنسميه post date، وبعد 42 weeks بنسميه post term. فزي ما عندنا preterm عندنا post term. post date اللي هو بعد 40 weeks، لأن قلنا ال pregnancy هو عبارة عن 40 weeks. وعندنا ال first trimester لحد 14 weeks، وبعدين second trimester till 28 weeks، وبعدين ال pregnancy ينتهي عند 40 weeks. ايش هو الابورشن؟ طيب هو انه ينزل البيبي before 20 weeks اللي هو before ال viability. very easy. زي عكس انه لو before 20 weeks it will be abortion, after 20 weeks it will be preterm labor or preterm birth. ايش الفرق بين الامبريو والفيتس؟ الامبريو before 10 weeks والفيتس from 10 weeks above. ايش هو الديسيدوا؟ الديسيدوا هو الجلايكوجينيتد endometrium اللي هو ready for pregnancy. ايش يعني infertility؟ infertility يعني inability for the couples to get pregnant after 1 year of frequent unprotected intercourse. يعني متى نقول infertile؟ لما يعدي سنة على الكابلز وان هو يكون في frequent unprotected intercourse، وما تكون طبعا اخذت contraception.
ايش يعني ديسمنوريا؟ لان دي ذكرتها في الفيديو، ما اعرف اصلا اذا تعرفوا معناها ولا لا. ديسمنوريا يعني pain during menses. ايش يعني ابيزيوتومي؟ اللي هما بيسموه قص العجان، اللي هو cut في البرينيوم، بيسووه يعني للتوسيع وزي كده during delivery، اللي هو اسمه قص العجان. معرف اوضحه اكتر من كده، بس ممكن تشوفوا صورة. ايش هو البريكلامسيا؟ البريكلامسيا باختصار هو hypertension مع بروتينيوريا. طبعا التعريف اكبر من كده بكتير، بس إذا تعرفوا ان هو hypertension مع بروتينيوريا. متى يجي البريكلامسيا؟ after 20 weeks. يعني احنا نقول انه واحدة قبل كده ضغطها كان طبيعي، after 20 weeks طلع ضغطها اكتر من 140 or 90 اللي هو systolic or diastolic، 140 or 90 اللي هو diastolic. طيب more than 140 or 90 وعندها بروتينيوريا or ان هي symptomatic، في symptoms معينة للبريكلامسيا اللي هي يكون عندها headache, blurry vision, epigastric pain, shortness of breath. طيب وايش الإكلامسيا؟ اللي هو seizure. في واحدة عندها بريكلامسيا يجيها seizure بقت إكلامسيا، هو prevented by magnesium sulfate، لأنه البريكلامسيا موضوع مرة مهم. طيب طيب molar pregnancy. ايش هو molar pregnancy؟ هو باختصار عبارة عن trophoblastic proliferation. ايش هي trophoblaст؟ اللي هي بتكون البلاسنتا. فهي عبارة عن trophoblastic proliferation، انه الخلايا التروفوبلاست ديت قاعدة تزيد وما فيش بيبي عادة. هو طبعا يتقسم لنوعين، يعني I'm not going to this اللي هو الكومبليت والبارشل. البارشل بيكون فيه نوعا ما في fetal tissue، بس هو ده المولر pregnancy اللي هو الحمل العنقودي. ectopic pregnancy اللي هو حمل خارج الرحم، اللي هو باختصار حمل خارج الرحم، اللي هو outside the uterine cavity في أي مكان بقى. most common هو في الفالوبيان تيوب. endometriosis اللي هو بطانة الرحم المهاجرة، اللي هو عبارة عن endometrium اللي هي الجلانس انستروما اللي هو كتعريفه. فالاندوميتريوم ده اللي هو بطانة الرحم في مكان غير بطانة الرحم، غير الاندوميتريال كافيتي. most common في الأوفري. طيب واحدة pregnant البيبي is cephalic. ايش يعني cephalic؟ ايش يعني presentation يعني ايش الجزء اللي من البيبي هو اللي هينزل الأول، هو الأسفل، يعني leading part، اللي هو يا إما يكون كفالك براسه، يا إما يكون بريتش مثلا نازل بالمقعدة، يا إما في أحيانا shoulder presentation. طيب إيش هو اللاي؟ هو long axis of the fetus to long axis of the mother. يعني البيبي بالنسبة لطوله، يعني ده long axis of the baby. يعني إذا قلنا مثلا البيبي بطول من راسه ورجليه بالنسبة للأم، هل هو مثلا longitudinal ولا بالعرض يعني transverse ولا oblique؟ لا، هو هيكون واحدة من دول، يعني يا إما هو بالطول يا إما هو بالعرض transverse يا إما هو مايل oblique. وفي إيش تاني؟ position يعني مثلا لو البيبي سكيفالك الراس راسه دي بس هو باصص على قدام ولا على ورا. دي الفكرة، احنا بنسميه اوكسيبيتو. طب من الاوكسيبيت اللي هو اكيد عارفين الاوكسيبيت اللي هو الراس من ورا، هذا بنسميه الاوكسيبيت. هذا هل هو anterior ولا posterior؟ طيب ولا transverse؟ طب دي الحاجات مهمة خصوصا في الولادة وكده. بنقول occipital anterior, occipital posterior, occipital transverse، وحتى كمان نقول left occipital anterior, right occipital anterior, left occipital posterior, right occipital posterior. It's not like very much terminology، بس هو الواحد يستوعب بس الفكرة انه راس البيبي دي هي اللي نازلة تحت. طيب هل هو وشه لظهر الأم؟ لو وشه لظهر الأم الأوكسيبيت فين هتكون؟ قدام، فهيكون أوكسيبيتو anterior. لو وشه لقدام
هيكون الأوكسيبيتو posterior. هي دي الفكرة. أيوة، إيش يعني placenta previa؟ يعني البلاسينتا covering ال internal os of the cervix. يعني احنا عندنا اليوترس وبعده طالع السيرفكس، صح؟ السيرفكس ده فيه له internal os و external os، الفتحة اللي من جوه والفتحة اللي من برا. طيب، وهو عبارة عن قناة، صح؟ فيه له cervical canal، هذه هي الكنال المفتوحة، فالفتحة اللي جوه اسمها internal os والفتحة اللي برا اسمها external os. المفروض انه البلاسينتا ما تجيش ناحية السيرفكس، لانه هو ده المكان اللي هيخرج منه البيبي. فلما تيجي البلاسينتا تغطي السيرفكس، معنى كده ان البيبي مش هيخرج ابدا غير لما تخرج البلاسينتا، which is impossible. يعني لو خرجت البلاسينتا البيبي هيموت، والام هتفضل تنزف to death برضه. فده اللي بنسميه بلاسينتا بريفيا، اللي هو بلاسينتا covering الجاس. وفي منها يعني الحين يقولوا major and minor. في بيسموه low lying placenta. low lying placenta يعني ان هي مش covering ال internal os، بس ان هي 2 centimeters away from the os، اقل من 2 centimeters away from the os، لان هي لو اكتر من 2 centimeters it's not low lying placenta. طيب، فده تعتبر حاجة مهمة. abruptio placenta او placental abruption، ايش هو ال separation of placenta. يعني البلاسينتا المفروض ان هي بتكون ماسكة في اليوترس، صح؟ هو مش في اليوترس، يعني في الاندوميتريوم. يعني في تفاصيل دي في الاشياء بالظبط ايش اسمها وكده. بس المهم ان البلاسينتا لو حصل لها separation، معنى كده الجزء اللي هو separated ده ان هو خلاص ما بيغذيش البيبي anymore. فده يعتبر حاجة خطيرة وبيسبب bleeding. اي جزء ينفصل من المشيمة بيسبب bleeding. فاللي هو انفصال المشيمة ده بنسميه abruptio placenta. طيب، عشان كده في الهيستوري لما يكون في antepartum hemorrhage اللي هو bleeding، تيجي واحدة bleeding من 20 weeks لحد الدليفري، ده اللي بنسميه antepartum hemorrhage. احنا عندنا ال most common 2 causes اللي هما ال abruptio وال placenta previa. you have to ask the history of trauma or fall عشان ال abruptio. واحدة مثلا عملت حادث بالسيارة، abruptio. احنا اكتر حاجة بنخاف منها abruptio. طيب احنا عندنا amniotic fluid اللي هي المويه اللي حوالين البيبي، صح؟ ممكن احيانا تكون كتير، احيانا تكون قليلة، احيانا تكون normal، صح؟ لما تكون كتير نسميها polyhydramnios، لما تكون قليلة نسميها oligohydramnios. بس احنا ازاي اساسا بنحسبها بحاجة اسمها amniotic fluid index AFI. الامنيوتيك فلويد اندكس دي النورمال من 5 ل25. في بعض الاماكن بيقولوا من 8 ل24، بس هو احنا ماشيين من هي 5 ل25. فلو احد مثلا يتفلسف لما تقوله من 5 ل25 وقال غلط معرفش ايه، فارموا الرقم التاني من 8 ل24. انا حافظهم الرقمين والله، بس دايما نمشي من 5 ل25. يعني less than 5 is oligohydramnios، more than 25 is polyhydramnios. كل واحدة وليها الانديكيشن تبعها. لما تعرفوا انه الامنيوتيك فلويد ده من فين بيجي اصلا، و according to the trimester ايه هو اللي هيسبب ان هو يكون قليل ولا ايه اللي هيسبب ان هو يكون كتير. الامنيوتيك فلويد ده عبارة عن فلويد البيبي بيشربه بعدين urinate، بعدين يشربه ويورينيت، و it's a cycle. وطبعا بيجي جزء منه من الام، زي الديفيوجن اللي احنا عارفينه العادي. زي ما بيحصل ديفيوجن للفلويد في كل انحاء الجسم، بيحصل ديفيوجن والام من الام بيجي جزء برضو من الفلويد. فاكتر شيء مسؤول عنه الفلويد ده الجي اي بتاع البيبي والرينال سيستم. طيب، فلو في اي بلوكج في الجي اي هيسبب انه البيبي ما يشربش فهيكتر، او لو في مشكلة في اليورينري سيستم انه البيبي will not urinate فهيقل، انه البيبي is not urinating. فدي الفكرة، وده من المصطلحات دي general ideas بس. ايش يعني teratogenic؟ يعني شيء يسبب anomaly للبيبي، زي الميديكيشن يعني teratogenic، او infection تسبب teratogenicity او whatever. ايش يعني induction of labor؟ يعني مرة واحدة ما عندهاش labor خالص واحنا عايزين نخليها تدخل في labor، احنا عايزين نولدها فنعمل لها induction of labor.
وفي حاجة اسمها augmentation of labor ان واحدة هي started الليبر او عندها، احنا بنعتمد على ايه في الاندكشن او الاوجمنتيشن؟ على حاجة كلمتكم عليها قبل كده اسمها البيشوب سكور. البيشوب سكور دي تعتمد على السيرفكس والفاجينال اكزامينيشن. احنا لما تيجي تعملي فاجينال اكزامينيشن تشوفي السيرفكس، في عندنا 5 components قلتلكم عليهم قبل كده في البيشوب سكور، اللي هي dilatation والeffacement والconsistency والposition والstation. فانا مش هعيدهم مرة تانية لان انا قلتهم قبل كده، بس هي السكور دي تشوفوها هيكون في جدول انه يعتمد على دي السكور. لو cervix is favorable يعني مهيأ للولادة فاحنا بنعمل augmentation. طيب يعني خلاص بيكون يعني she started laboring، عشان كده cervix is favorable فاحنا بندي augmentation، يعني بنزود مثلا الولادة، خلاص عايزين زي بنقوي او شيء زي كده. لكن induction يعني it's not favorable، she's not in labor at all، والcervix is not favorable يعني she's not going to deliver. يعني هي دي الفكرة. induction يعني احنا بنعمل حاجة من اول وجديد، يعني هي she's not in labor. augmentation لا، هي بدأت بس احنا بنساعدها. فحتى الدراجز اللي بنستخدمها مختلفة، يعني for induction عادة بنستخدم prostaglandins، و for augmentation بنستخدم الأكسيتوسين. تعرفوا حاجة اسمها cervical ripening of the cervix، اللي هو احنا نخليه عنق الرحم مهيئ للولادة. هي دي الفكرة، احنا نخليه more effaced طيب more dilated. دي الحاجة اللي هي اسمها cervical ripening. اكتر شيء بيشتغل على effacement. معلش عيد كلمة effacement مرة تانية. ايش يعني احنا عندنا طول السيرفكس around 4 centimeters. كل ما قصر السيرفكس كل ما كان more effaced لحد ما يكون very very thin. كل ما وسع السيرفكس فتح يعني هو لازم يفتح، طيب ده بيكون dilatation. اما لما يقصر ده بيكون effacement. مش عارفة متخيلينها معايا ولا لا. انا يمكن عشان انا بالنسبة لي الموضوع سهل عشان عملت فاجينال اكزامينيشن كتير، بس انتوا يمكن عشان ما عملته. ممكن تخيلوا دوناتس. الدوناتس دي واحدة دونات مفتوحة من النص، طيب مش اللي هي كلها على بعضها، يعني مفتوحة من النص. الفتحة اللي في النص دي لو يعني دخلتوا فيها صباعين ده تعتبروه دايلاتيشن، انه قد ايه مفتوحة من النص. طيب كل ما وسعت فتحتها من النص كل ما كانت more dilated. اما هي نفسها الدوناتية دي لو فعصتوها كده خليتوها more thin تصير more effaced. يعني بدل ما تكون مثلا طولها، يعني تخيلوا طولها مثلا كام سنتي، لو صارت اكثر تصير ملهاش علاقة ابدا بالفتحة اللي في النص، هي طولها نفسها تصير more effaced. معرفتش ادخل الدونات اصلا I'm not hungry يعني دحين. puerperium اللي هي الفترة اللي after delivery اللي هو تقريبا around 6 weeks 4 to 6 weeks around 6 weeks. اللي هو ال time after delivery اللي عادة ال organs بترجع لل non pregnant state. طيب فده مصطلح يعني يقول مثلا انه يحصل fever puerperal fever ولا المهم برضه ده المصطلح. حاجة اسمها allo immunization. ال allo immunization دي بتعتمد اكتر حاجة الموست common اللي هو الريسس فاكتور. الريسس فاكتور ده لما يكون الام نيجاتيف والبيبي بوزيتيف فهي بتكون immune reaction against the baby. طيب فأول pregnancy مو مشكلة لأن الأم ما بيكونش عندها antibodies. يدخل اللي هو إذا حصل any bleeding طيب بنسميه fetal maternal أو maternal fetal bleeding، إنه اختلط دم الأم بالبيبي
يقوم دم الأم يعمل antibodies against البيبي. طيب الحمل الأول ده هيعدي، بس يجي الحمل اللي بعده البيبي لو كان positive، يقوم الانتيبوديز اللي موجودة دي نفسها خلاص هتهاجم البيبي من البداية، وكان cause abortion، وانه عادة الحمل يعني مش هيكمل، انه تفضل الانتيبوديز دي تكسر في دم البيبي المسكين، فيسموه بعدين يحصل له هايدروبس فيتاليس، انه كده يكون كله موية. عارفين لما يحصل هارت فيلير وان تتكون إديمة في الجسم كله، هي نفس الفكرة، انه يحصل كده للبيبي يبقى كله موية. يكتبوا كده هايدروبس فيتاليس ويشوفوا كيف يكون شكل البيبي في الصور. فده الموست كومن اكتر شيء بيكون على الريسس فاكتور، لما الام مثلا تكون O نيجاتيف A نيجاتيف B نيجاتيف AB نيجاتيف والبيبي is positive اكتر من البلاد جروب. احنا عارفين ان البلاد جروب اوريدي احنا عندنا انتي بوديز في جسمنا، يعني مثلا انا A بوزيتيف هيكون عندي انتي B، لانه انا ما عنديش B فهيكون عندي انتي بوديز انتي B. لكن الريسس فاكتور لا ما بيكونش فيه انتي بوديز، هي بتتكون. عشان كده احنا بنعمل ايه؟ اي واحدة نيجاتيف حصل لها اي نوع من انواع bleeding، abortion after pregnancy، اشياء كده عملناها زي حاجة اسمها amniocentesis، ان احنا بنسحب amniotic fluid لأي سبب تشخيصي، او amniocentesis for diagnostic reasons، او حاجة اسمها CVS اللي هو Chorionic Villus Sampling، ان بناخد عينة من البلاسينتا، حاجات تشخيصية دي كلها. فده كله حصل abortion ectopic during البريجنانسي، عادة على الأسبوع رقم 28. لو أي واحدة نيجاتيف بنعطيها حاجة اسمها أنتي دي أو رو جام أو الأنتي دي، اللي هي دية الأنتي بوديز اللي احنا بنديها عشان لو حصل انه اي فيتال بلاد دخل الماتيرنال سيركيوليشن، الانتي بوديز دي تهاجمها وتخلصنا منها قبل ما يكتشفها الاميون سيستم بتاع الام، ويروح يكون ضدها immune response ويكون الانتي بوديز هي حكته. فهي تروح الانتي بوديز دي against الفيتال سيلز اللي هي سحبت على الماتيرنال سيركيوليشن. احنا ما نبغاها في الماتيرنال سيركيوليشن، هي لما توصل للماتيرنال سيركيوليشن احنا عشان كده بنعطي الانتي بوديز دي عشان تكسرها قبل ما يكتشفها الاميون سيستم حق الام. بس ده اللي في بالي الحين. طبعا دول 22 دقيقة I'm sorry والله